ثلاث مدن بالجزائر العاصمة تسبب لك الاكتئاب لو كان تعيش فيها. المدينة الأولى درقانة، كي تدخل ليها العفسة الأولى اللي راح تلاحظها راح تلقى بزاف الساشيات والكراطن مرميين في الأرض. المدينة هذه ما فيها لا أماكن ترفيهية وين تجوز الوقت، لا مراكز تجارية، لا حدائق وين تروح تريح فيها. راح تلقى فيها غير باطيمات والديور هذوك اللي مبنيين بال brique. تما اللي يحب يحوس ولا يريح الخلوي لازم يحكم الطرام ويروح بلاصة واحدة أخرى. المدينة الثانية السمار بعين نعجة. السمار هذه اللي ساكنين فيها الاخر فيهم كاري dépôt ب 20 مليون، بصح واحد فيهم ما خمم يصبغ دار ولا يخدمها على برا، بالك يخافوا من العين مساكن. كي تدخل ليها راح تلقى الديور كاع بال brique، الكوامل، الغبار طالع، تحس روحك راك في الهند. واحد القنطة تحكمك، انا ضليت فيها زوج سوايع برك راسي بدا يوجع فيا. المدينة الثالثة براقي. براقي هذه كي تدخل ليها راح تلقى كل الصفر، باطيمات صفورة، ديور مسبوغين بالصفر. ما قدرتش ندور فيها بزاف، عاود خرجت. حنا ماذا بينا يكون الشعب تاعنا.